السلام عليكم، انا صلاح صانع محتوى. هذا الانستغرام ديالي وهذا تيك توك وهذا فيسبوك. 4 سنين في ال social media، واليوم قررت باش ندخل اليوتيوب. بزاف ديال صحابي اللي نصحوني، وصراحة ما كانش عندي الفكرة مكموله، وملي جربت عجبني الحال. هذا كاول فيديو توضيحي لشنو غندير وداكشي اللي كنفكر ندير. عندي افكار بزاف، ولكن كما تيقولوا درجه بدرجة حتى كيحمل الواد. ما باغيش نعطي الجهد ديالي كامل في الاول باش ما نبقاش نتسنى النتيجة الكبيره. خصني شوية بشوية توضح لي الصوره، نبدا في داكشي ديالي ونشد الطريق على بركة الله. حتى حاجة ما كتجي بالساهل، هادشي عارفو. عندي les techniques بزاف بزاف ديال الاستراتيجيات. كيف ما تيقولوا، دير داكشي اللي انت كترتاح فيه، عطي البنادم داكشي اللي غيبغي. وحاجه وحده وحاجه الاولى اللي كن insister عليها، كيف ما insistيت عليها في ال social media في اول نهار غادي ولا اول شهر غادي نبدا فيه، هي المحتوى يكون نقي وشنو اللي كنوصل للناس. هي صعيبة شويه، ولكن النهار اللي كتوصل، ملي كتوصل للهدف ديالك وكتوصل لداكشي اللي بغيتي، تما الترصه ديال بصح كتدخل الناس لقلوبهم، كيعرفوك شنو كتسوى. واللي كيدير لك follow واللي كيبقى متبعك واللي كيشوف الفيديوهات ديالك كيبقى متبعك، عارفك شنو كدير. والمحتوى اللي نقي تيوصل، ما كنديرش التفاهه، ما كنوصلش الطاقة السلبيه، كاينه غير الطاقة الايجابية ان شاء الله. معكم صلاح، like، commentaire و follow باش نزيدو القدام.